كلوركس بالأكتيزول والكلوروفيل هيقضي على ريحة البق، مش بس هيغطيها، وهيضمن لك نفس منتعش بالنعناع كمان. كلوركس، انعش نفسك.